هلا والله شباب، شلونكم؟ عساكم دوم طيبين. اليوم راح نفتح باكجات، طبعا مو هواية، عندي كم صندوق قلت اشاركه وياكم افتحه. خليني اسوي الامنية اللي هي ال M4. صراحة انا احب ال M4 ومن زمان يعني اتمنى تطلع لي. خلينا نسوي الامنية، نقول بسم الله، واول صندوق بحظ اللي يحطون لايكات. الله، بسم الله. Silver، حظ تعبان. يلا مو مشكلة، هاي هم بحظكم جماعة اللايكات. والله انا عود جاي احس نفسي ادخل وجاي افتح باكجات وهاي. شنو هاي؟ Silver، استغفر الله. نسوي جلتشات، اعتقد تنفع. يا الله، بسم الله. شنو هاي؟ بوبجي، ريد ال M4. يا رب يا رب يا رب يا رب، بسم الله. هاي همين بحظكم اللي تحطون لايكات، اليوم كله بحظ اللايكات. يا الله، بسم الله. رقعت على العين، مو حلوة صراحة، ما احبها. نسوي هنا جلتشات، عسى ولعل يعني الحظ شوية يرتفع. صراحة أنا ميس ما يطلع لي شي، بس نقول هيج يعني. يلا هاي بحظ اترو، بحظ اترو ان شاء الله تطلع. طيط. شباب انا حظي خايس صراحة، عفوا على هاي الكلمة، بس حظي خايس، يعني ما فاتح يوم طيني شي حلو مثل الأوادم. يلا نقول بسم الله ونفتح آخر صندوق. يا الله، حظي وعارفه يعني. تفضل ويا استاذ علاوي، تفضل. بقى عندي شنو؟ صناديق امداد. يلا بسم الله، راح اسوي تخطي حتى بسرعة، يعني مو مهمات، اكيد يعطونا شي مؤقت. اوه شنو هالحظ؟ بيض. ليش هيج؟ حرام والله حرام. بسم الله. شباب والله يعني الناس تفتح لها صندوق صندوقين هيج تشوفها حساب منوب ويطول M4، بس اني اعرف شادين وين الشركة. خلينا نشوف ايش ينطونا. هاي 10 فتحتن طبعا بالجي، عملات مال جي. حظ خايس ابد، ما فد يوم قعد وياي الحظ. يلا نفتح النوب. والله يعني مثل ما شفت الشباب شو سوى وياها هي، وعذروني على هاي قعد. لا تنسون تخلونا لايك، اشتراك اذا عجبكم المقطع، والسلام.